تعرف احسن thérapie تعملها بصراحة ترتاح لك مخك كي تعمل grand ménage. اولا تبدا تمسحك الخزين الكل بالجافيل، الخزين، البيبان، الشبابك، تخلي شيء. كملت ال couche هذيك، تكمل تحك التواليت، تكمل تحك بيت البانو، تتفرهد، تخرج l'énergie négative اللي عندك الكل. تكون باش تعارك مع 10 تولي تتعارك مع 5، ça va، تطيح l'énergie. كملتش انت هذوك، مازلت quand même عندك في الليستا مثلا عبد اخر باش تعمل معاه عرك، تقول نمشي نغسل الكلموات اللي عندي الكل. غسلت الدنيا كلها، غسلتها ولا توا مع اخر اليوم نحس في روحي هكا ما عندي حتى énergie باش نعمل عرك مع حتى حد. Dommage.